طبعا السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اريد اقول فد رسالة صغيرونه المتابعيني وجميع العالم والناس العراقيين الزينة من الشمال والجنوب والغرب. حبايب قلبي، ان اللعبة بيها ثلاث شروط: اول شيء الاخلاق، الشغلة الثانية الاحترام، الشغلة الثالثة اهم شيء اللاعب يعني محترم داخل اللعبة. فأنا اللي أريده من عندك، أنت مو تجي تجدي شعبية وحسابات ورومات يعني وشدات على مود شنو، وتسوي آهات. عيب، زحمة، والله العظيم زحمة. يعني حتى الواحد ما له خلق يحكي، ما له خلق حتى واهس في اللعبة من وراء هاي الشعبية. يعني والله العظيم أنا صورت ذاك اليوم مقطع، العالم انتقدتني، قال ليش سجودي اصور مقطع وتنشر انت تحكي على جماعة الشعبية؟ عمي مجالي، اكو واحد جدي شعبية ويسوي اهات العالم على مو الشعبية. هذا ما تقول باكر عقبه يصورك باللوب وينشرك، ينطي اسمك، ينطي ايديك، ما راح تجي العالم فوضى عليك يا مطي يا ما تفتهم. فاريد من عندكم تبطلون سالفة اسمها شعبية، وسالفة اسمها رومات، وسالفة اسمها شدات وحسابات. فدوى روحتكم، الرومات ادري بيها للونسة، بس الواحد اذا 20 friend او 30 او 40 فما انت داعي ان تهايط عليه او تغلط عليه او تتجاوز عليه وتسبه على مود room. زحمة وعيب وفشل، انتم عراقيين.